السلام عليكم وأهلا بكم. نيوزيلندا هي دولة ملكية دستورية تقع في جنوب غرب المحيط الهادئ، وتتكون من جزئين رئيسيين من اليابسة، وهم الجزء الشمالي والجزء الجنوبي، وهي تحتل مرتبة عالية في المقارنة الدولية للأداء الوطني مثل نوعية الحياة والتعليم وحماية الحريات المدنية. وبلغ عدد سكانها في عام 2022 حوالي 4,572,000 نسمة. الهجرة إلى نيوزيلندا عن طريق الدراسة. الهجرة إلى نيوزيلندا عن طريق الفيزا الدراسية، وهي من أسهل وأفضل الطرق للهجرة، ولكنها تحتاج إلى الكثير من المال لإتمام إجراءات السفر ورسوم الجامعة. ومتطلباتها هي ملء استمارة الفيزا وإحضار عدد 2 صورة شخصية حديثة وجواز سفر ساري لمدة عام على الأقل، وطبعا الحصول على قبول جامعي من أي جامعة في نيوزيلندا، وأيضا كشف حساب بنكي يؤكد بأنك قادر على تحمل تكاليف المعيشة في نيوزيلندا طوال مدة دراستك فيها، وتقديم سجل عدلي خالي من الجرائم وتقرير طبي يوضح حالتك الشخصية وعدم إصابتك بالأمراض. وبعد حصولك على الفيزا يسمح لك بمتابعة دراستك في نيوزيلندا والعودة إلى بلدك بعد انتهاء مدة الدراسة. وأيضا بإمكانك أن تعمل أثناء الدراسة لساعات معينة يتم تحديدها حسب ظروف كل شخص، وفي هذا الشكل تكون قد تمكنت من الدخول في سوق العمل النيوزيلندي والمساعدة في مصاريف الدراسة. وهذا يساعدك أيضا في تكوين العلاقات التي تسمح لك بالعمل والبقاء في نيوزيلندا بعد الانتهاء من الدراسة. الهجرة إلى نيوزيلندا عن طريق العمل. تسمح سياسات الهجرة النيوزيلندية للطلاب الدوليين بالعمل ضمن الدراسة، بمعنى أن نيوزيلندا تسمح للطلاب الدوليين بالبقاء في نيوزيلندا لمدة عام واحد بعد التخرج والبحث عن عمل في نيوزيلندا، وبعد الحصول على عمل سيحق لهم الحصول على الإقامة الدائمة، وبعدها ب3 أو 4 سنوات يمكنهم تقديم بطلب للحصول على الجنسية النيوزيلندية. ويوجد في نيوزيلندا نوعان من تأشيرة العمل للطلاب أو للطلاب الذين أكملوا دراستهم للسنة الثالثة. أولا تأشيرة العمل النيوزيلندية التي تتيح للشخص فرصة البقاء 12 شهر للعثور على وظيفة في نيوزيلندا. ثانيا تأشيرة العمل للدراسات العليا، والتي ستسمح للطلاب الدوليين بالعمل في وظيفة خاصة، والتي من المهم أن تكون مرتبطة بمجال الدراسة الخاصة به لمدة عامين. الهجرة إلى نيوزيلندا عن طريق تأشيرة سياحية واللجوء فيها. إذا كان الشخص يرغب في الهجرة أو اللجوء إلى نيوزيلندا فإنه يستطيع تحقيق ذلك من خلال الحصول على تأشيرة سياحية، ثم تقديم طلب اللجوء الإنساني إلى السلطات المختصة من خلال تسليم نفسه إلى الشرطة، والتي تقوم بنقل الشخص إلى مخيم مخصص للاجئين من أجل التأكد من هويته والتحقيق معه للتعرف على أسباب ومبررات طلب اللجوء. وإذا اقتنعت السلطات بما يدعيه الشخص حول أسباب طلب اللجوء سيتم منح الشخص تصريح إقامة في نيوزيلندا كلاجئ. الهجرة إلى نيوزيلندا عن طريق الزواج. يمكن للطالب الدولي الذي يدرس في نيوزيلندا أن يتزوج من مواطن أو مواطنة نيوزيلندية والحصول على الإقامة الدائمة ويصبح مواطن نيوزيلندي فيما بعد. وتنص شروط الزواج في هذه الدولة على أن كلا الطرفين يجب أن يكونوا أكبر من عمر 18 عام، ويكون بينهم علاقة حقيقية ودائمة لمدة تتعدى 12 شهر على الأقل. ويجب على المتقدم بطلب الزواج من مواطنة أو مواطن نيوزيلندي التحدث باللغة الإنجليزية بمستوى 5 آيلتس على الأقل. الهجرة إلى نيوزيلندا عن طريق نظام هجرة الكفاءات. نيوزيلندا ترحب بأصحاب المهارات والكفاءات والخبرات، وتشجع على حضور الأشخاص الذين يتمتعون بهذه المهارات ويرغبون بالهجرة إلى نيوزيلندا للذهاب والعمل فيها، وذلك رغبة في المساهمة في تنمية الاقتصاد النيوزيلندي وضمن مستقبل أفضل للأجيال القادمة. شروط الهجرة إلى نيوزيلندا عن طريق نظام هجرة الكفاءات: ألا يزيد عمر المتقدم عن 55 عام، إتقان اللغة الإنجليزية وبمعدل آيلتس لا يقل عن 5 أو 6، خبرة عملية لا تقل عن عامين. الهجرة إلى نيوزيلندا عن طريق لم الشمل. بالطبع هذه الطريقة مناسبة للأشخاص الذين يقيم أحد أقاربهم من الدرجة الأولى في نيوزيلندا، بمعنى الأم أو الأب أو الزوج أو الزوجة أو الأبناء أو الأخوة. الهجرة إلى نيوزيلندا عن طريق برنامج الهجرة. بالتأكيد برنامج الهجرة هو الاختيار الرسمي للوصول والدراسة والعمل فيها مباشرة وبدون كسر الفيزا أو كسر الشروط الأخرى، ولكن عيوب برنامج الهجرة هي شروطها التي من الممكن أن لا تتوفر في جميع الأشخاص، مثل إيجاد اللغة والتخصص وشهادات الخبرة أو الاختبارات والمقابلات وغيرها. وأيضا برنامج الهجرة إلى أي دولة كانت يحتاج إلى الصبر الكبير. تكلفة المعيشة في نيوزيلندا. أما عن تكلفة المعيشة والسكن في نيوزيلندا فهي تختلف باختلاف نوع السكن، فيما إذا كان في الحرم الجامعي أو سكن خاص، لكن بشكل عام تتراوح تكاليف المعيشة بين 3000 و 8000 دولار نيوزيلندي شهريا، وهي تختلف أيضا باختلاف المدن أو الولايات
الولايات لأن المدن الصغيرة أوفر بكثير من السكن في المدن الكبيرة. رواتب اللاجئين في نيوزيلندا: راتب الزوج والزوجة مع بعضهم حوالي 1620 دولار شهريا. راتب الطفل البالغ حوالي 810 دولار شهريا. راتب الطفل الذي يتراوح عمره بين عام و17 عام حوالي 360 دولار شهريا. هذا كل شيء في الفيديو. لمعلومات أكثر تفضلوا بزيارة الموقع على الرابط الموجود في صندوق الوصف. السلام عليكم.